السلام عليكم ومرحبا بكم دائما في قناتكم شيوات وإبداع هجر. بما أننا على أبواب رمضان، الله يدخل علينا وعليكم بالصحيحة والسلامة. اليوم غادي نقترح عليكم معسلة سهلة مهلة بعقدة اللي هي جد اقتصادية، والأهم أنها بدون قلي، غير في الفرن فقط. معسلة اللي كتجي لذيذة معلكة معسلة، فكنتمنى تابعوا معايا لا فيديو باش تستافدوا من جميع النصائح والاسرار باش تنجح معكم من اول تجربه. إلا كنتم من المشتركين الجدد فألف مرحبا، ضغطوا زر الاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات باش توصلوا دائما بجديد الفيديوهات. خليكم مع المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. أول حاجة غادي نبداو بالعجين اللي غادي نحتاجو فيه 250 غرام من الدقيق يكون نوعية جيدة، رشيشة ديال الملحة، معلقة صغيرة من السكر كلاصي يعني السكر الثقيل. غادي نضيف واحد المعلقة كبيرة بومبي ديال الزبدة سبيسيال يعني زبدة حيوانية. يعني هنا من الأفضل تستعملوا زبدة حيوانية في العجين هكا باش تجيكم هاد المعسلة رطبة، لأن الزبدة سبيسيال كتكون ميدومة يعني غادي ترطب لينا العجين. غادي نبسبس مزيان يعني غادي نرمل هذاك الدقيق مع الزبدة. وغادي نجمع الدقيق عندي هنا بمزهر. لما لاحظوا معايا يعني هنا حتى كيترمل لينا، وغادي نجمعو بمزهر. عندي هنا نص كاس ديال العنبه ديال المزهر. خاصنا نحصلوا على واحد القوام ديال العجين اللي كيكون يعني قوام عادي، ما يكونش قاصح بزاف وما يكونش في نفس الوقت يعني مطلق بزاف. انتم غادي تلاحظوا معايا القوام اللي خاصنا نحصلوا عليه. معسله اللي هي سهله يعني وبعقده اللي هي اقتصاديه وفي المتناول، والاهم انها بدون قلي يعني غير في الفرن. معسله اللي هي ناجحه وكتجي لذيذه بزاف. فتابعوا معايا لا فيديو باش تستافدوا من جميع الاسرار. هذا كيكون هذا هو القوام ديال العجين. هنا غادي نعركو غير واحد دقيقه، ممكن ما تعركوش. هنا غير باش كنخلط داك المكونات غير دقيقه فقط اللي عركتو. وغادي نوضعو في واحد البلاستيك وغادي نخلي العجين ديالنا يرتاح. وفي هذه المرحله غادي نمروا باش نحضروا العقده اللي غادي نحتاجو فيها 250 غرام من الكاوكاو. انا هنا استعملت داك الكاوكاو الغليظ، سلقته في الماء اللي ضفت له شرائح ديال الحامض وشويه ديال المزهر. من بعد زورت له القشره، نشفته مزيان هكا بالثوب وسرحته في واحد اللاطه وخليته تقريبا واحد 3 ساعات هكا غير باش ينشف مزيان. من بعد قسمته، درت ثلثين طحنته خضر، طحنته مزيان يعني حتى كيولي هكا معلك، وثلث دهنته بشويه ديال الزيت ودخلته للفران يتحمر. من بعد كنطحنو، وهذا اللي حمرته ضفت ليه واحد شويه ديال المسكه حره، وغادي نطحن الكل. وانا طحنت الكاوكاو 250 غرام طحنتها مع 60 غرام ديال السكر سنيده. ان حنا هنا عاد نعاودو نعسلوهم يعني ناقصه انا السكر. صافي هنا من بعد ما شدت العقده غادي نضيف لها شويه ديال القرفه، واحد المعلقه ديال الزبده كذلك سبيسيال، وغادي نضيف لها واحد المعلقه كبيره ديال المزهر. ثم غادي نمر باش غادي نشكل كرات من العقده. هنا عندي كل كره تقريبا 10 غرام. غادي ناخذ العجين وغادي نقسمه القسمين. غادي نطلق النصف الاول
انا غادي نرش، لاحظوا معايا راه غنرش غير شويه ديال الدقيق، وممكن تستغناو عليه، راه ما رشيتش بزاف وما كنعاودش نزيد باش ما ينشف ليناش العجين، باش يجينا رطب. ممكن تستغناو على الدقيق، تطلقوه بلا ما تضيفوا، يعني بلا ما ديروا الدقيق على سطح العمل. انا غادي ناخذ هاد القطاعه وتنقطع العجين دوائر، يعني فوق كل دائره تنوضع كره من العقده. يعني هنا الا جاتنا داك العجين شويه كتير كنحاول نقص منه هكا شويه، وكنعاود نكور الكره هكا ما بين يديا. كناخذ خليت انا هاد المرشم اللي وضعته في الدقيق وكنفضو هكا من الدقيق، وكنوضع داك العقده مع العجين حتى كنشكل منها الفورمه ديال داك المرشم. وانتم ممكن تستعملوا اي مرشم كتوفروا عليه، يعني ماشي بالضروري يكون هذا، يعني اي مرشم عندكم تستعملوه. صافي كنضربوا على طاوله العمل داك المرشم وكتخرج ليا داك الحلوه، يعني الطريقه اللي هي سهله وموضحه في لا فيديو. معسله اللي كتجي لذيذه وفي نفس الوقت اقتصاديه وسهله في التحضير. هنا كنتهناو من داك المساله ديال القلي، حتى لا بغيتو بحال دابا هكا ديروا. كاين اللي كيعيا ما كيبغيش يصوب داك البريوات، عاد طوي في الورقه ديال البريوات وقلي وهذا. يعني انا هكا فضلت يعني نحيدو شويه من القلي، نخدموا هكا معسله اللي تكون بالعقده. ممكن نتوما تستعملوا كذلك حتى اللوز، بغيتو تعوضوها باللوز ممكن. انا استعملت كاوكا واستعملتها معكم اقتصاديه وفي المتناول ديال الجميع. البريوات شويه تيكونوا متعبين، كاين اللي تيكون الله يكون في العوان مع الانسان يدير الشباكيه، كاين بزاف المعسلات. نحاولوا نغيروا، نديروا هكا، نديروا معسل هكا في الفرن كنتهناو من القلي. بنفس الطريقه غادي نستمر. يعني كنعاود نكور داك الكره وكنحيد لك الفائض ديال العجين. هنا من الاحسن انكم تطلقوا العجين يكون السمك ديالو رقيق. كنوضعها في المرشم اللي بطبيعه الحال كنديرو هكا، ندوزو هكا في الدقيق وتنفضو باش المعسله ما تلصق لياش مع داك المرشم. هنا خديت لاطه اللي فرشه بالورق ديال الطي، وهذا هو الكميه ديال العجين اللي شاط ليا من داك 250 غرام ديال الدقيق. هنا بيت انا هاد المعسل بيتها يعني ليله كامله، وفي الصباح الغد كنتقبها وغادي ندهنها بالزبده اللي كتكون نوعيه جيده، زبده سبيسيال، يعني ممكن تدهنوها حتى من الاسفل. اللي مسخن على 160 درجه غنشعل عليها النار غير من الاسفل، غنخليها حتى كطيب، ومره مره تنراقبها. يعني خصني نحافظ على اللون ديالها يبقى لي هكا بيض. ملي نشوفها تشمع داك العجين من الاسفل صافي غادي نطفي عليها ونشعل عليها الاعلى. غنخليها كذلك حتى كتاخدي هاد اللون هكا، يعني العجين ديالنا كيطيب كيتشمع ولكن اللون كيبقى بيض. ما تحمروهاش باش ما تجيكمش قاصحه. مباشره ملي كنخرجها من الفرن غادي نوضعها في العسل اللي كيكون سخون، يعني العسل يكون سخون والحلوه كتكون سخونه، يعني هكا باش كتشرب لينا داك العسل. كنخليها تقريبا كتشرب العسل 21 دقيقه، ومن بعد كنحيد هاد المعسلات كنديرهم كيقطروا. كنعاود نسخن العسل ديالي، كنعاود لان كتكون بردات كنعاود نسخنها ونوضع فيها الباقي من الحلوه. كذلك كنخليها ثلث ساعه، يعني 20 دقيقه كتشرب داك العسل، وكنقص تقطرها. السلام عليكم ومرحبا بكم دائما في قناتكم شيوات وابداع هاجر. بما اننا على ابواب رمضان، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحيحه والسلامه. اليوم غادي نقترح عليكم معسله سهله مهله بعقده اللي هي جد اقتصاديه، والاهم انها بدون قلي، غير في الفرن فقط.
محسله اللي كتجي لذيذه معلكه معسله. فكنتمنى تابعوا معايا لا فيديو باش تستافدوا من جميع النصائح والاسرار باش ننجح معكم من اول تجربه.